هذا البرنامج برعاية مطعم أوفا. الجازية تتمنى لكم رمضان كريم. حبابنا لكم تشوفينا، على سلامتكم، صحة فطوركم، مرحبا بكم. ضحية هذا اليوم كما باقي les invités جا باش يجوز un casting، ولما الحق بعثوه مع le chauffeur باش يسبق la boîte، وفي الطريق صاروا عدة أحداث نخليكم تكتشفوها. مع سالم كل الحيلة في القناص الهضرة قليلة اليوم إيه اليوم. كما راكم تشوفوا يونس راه قايم بها وراه يهدر مع الناس اللي حابة تشارك في ال casting. سلام، ça va؟ لاباس خويا؟ الله الحمد لله، وانت؟ شوية هكذا le chauffeur راح يقاري، soi-disant نسى كواغطو في la piscine ولازم يريكوبيريهم، وهنا وين راح تبدا الحكاية. اسمح لي خويا. اسمع اسمع، هذيك دات لي عقلية اختي هواك، نعشق فيك يا دلالي، كنتي يا risque عمري. يا ماشي معاها اللي ريسكيت عمرك، كي طلعت في الطوموبيل هذاك هو ال risque. Oui اسمح لي برك، الباب ما تغلقش مليح. السلام عليكم. وعليكم السلام. الله يرضى عليك، قدمني معك شوية، راك تشوف حالتي هذه بالفاصمه. الله اسمح لي يا خويا. اسمح لنا يا خويا، راني خدام تاع شركة. الله وجه الله وصلني معك خويا، الله يحفظك. كي قلت لي راه لوجه الله يا خويا، حرشني يا خويا. اطلع خويا اطلع. صح. السلام عليكم. وعليكم السلام. خويا تروح منا يا اخي. ايه قدمني برك الله يحفظك. ماشي مشكل ماشي. كيسمك الله؟ محمد خويا، محمد. ان شاء الله قدامك خضرة من وراك خضرة ان شاء الله. امين ان شاء الله خويا. وانت كيسمك الله؟ انا اسمي حمزة. حمزة؟ الله يبارك. خو الله حبيت نسقسيك خو. نعم خويا. اذا ما فيهاش احراج ولا حبيت نسقسيك بقى. Bien sûr. يعني واش بيها عينك خويا، درت عملية ولا شنو؟ ايه انا كي كنت صغير كانوا يعطوني قناص. قناص؟ واش معناتها قناص؟ comique تفرجت قناص؟ لا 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 لا، كان واحد بغى يتعدى على بويا. بغى يضربه وانا كنت صغير، لا حول ولا قوة. هاي تما شفت معاه كسرت له ذراع. كسرت له ذراع؟ ايه بعيني كسرت له ذراع. كيفاه باين كسرت له ذراع؟ كيفاش باين كسرتي له؟ وهذه العين كي تاعي كيفاش راهي هكذا، السيد ضرب لي بونيه للعين، كليت له الموتور. كليت له الموتور؟ ايه. اش mécanicien؟ لا لا لا. يا ضربته بعين، انا عندي قوة خارقة. حتجيك مغربة ياك؟ لا يا خويا تحكي لي حكاية مانيش فاهمها خلاص. ماكش فاهمها خلاص. سالتي بعيد على البلاصة شوية. ماشي حاجة. زيد زيد قدامني شوية زيد. قلت لك بعدها كي اكتشفت الموهبة هذه وليت موهبة. ايه وليت زعما شخص عنده مشكل مع شخص ولا او مظلوم ولا يعطيني ملح اليد وانا نسكنتي له هذاك البنادم هذا. مهبول واقع هذا. ربي يجيب الشفاء ان شاء الله. ربي يجيب الشفاء ان شاء الله خويا. تستهزئ بيا؟ تستهزئ بيا؟ لا مش كيفاه نستهزئ بيك، ربي يجيب الشفاء. خويا كنت داير عملية. انا داير عملية، سيد ضربني بونيه اللي عند تقول لي عملية. بصح اذيته. منين انت؟ سقسيني دوكا وين راه، سقسيني. راه في الانعاش. قال لك تعدي عليا، تعديت عليه. قال لك العين صغيرة والضربه كبيرة. يا من عاش. العين صغيرة والضربه كبيرة. يا من عاش. هذه هي. لاباس يا اخي مخك العزيز. الحمد لله. تحكي في حكاية نتفرج فيها غير في الافلام هذه. تفرج فيها في الافلام؟ راك باغي تشوف الحقيقة، راك باغي تشوف البرهان. مريض والله. هايلة. منين انت؟ ما يهمش. انا المهم البرهان. البرهان ولا ما نحبش يستهزأ بيا. والله ما استهزئتش بيك. راك تشوف هذاك، هاولي تشوف هذاك اللي هو هاز المراية. انا مراية هذاك. يا اللي راك هاز المراية، عيني راهي فيك جرايه. اش يقريك؟ شوف سبحان الله يا رب، لا اله الا الله محمد رسول الله. تسلك انت وتتهرس المراية. لا حول ولا قوة الا بالله. تسلك انت وتتهرس المراية. تسلك انت وتتهرس المراية. جاكم اليقين ولا مازال؟ جاكم اليقين ولا مازال؟ بالك زهر. زهر زهر. شي قريك، كنقول انا شي قريك، كل حاجة تولي للطريق. راح تلحقك بشارة خير ان شاء الله اليوم ولا غدوه ولا غير غدوه. لازم نولي. علاش؟ تسمع فيا؟ نسمع فيك. صح راني جاي لازم. صح صح. سمعتني كي سمك الله؟ حمزة. حمزة الله يبارك. قلت لك راح تلحقك بشارة. بشارة ان شاء الله، بشارة خير. فمك الرب. ما نقول لك على يومين، ما نقول لك على 3 ايام، ما نقول لك على عام. واش يقريك؟ واش يقريك؟ واش يقريك؟ واش يقريك؟ شي يقريك؟ ايه. اش معناها شي يقريك؟ واش يقريك؟ شي يقريك؟ خويا معليش درنا فيك خير نحن خويا، الله انتم الناس خير. الله يحفظك. خير واللي بغيتو في هذا الطريق. راح نوريكم البرهان. خير واللي بغيتو، خير واللي بغيتو. دوك تشوفوا البرهان، دوك تشوفوا البرهان. ولا عزيز ما كان لا برهان لا والو. دوك نحطك لهنا، هذه كاع خرطي. سي طاح زهر مقبلات، c'est bon خويا. طاح زهر زبط لهم ليدو المراية. واش عليه؟ انا même حمزة ماهوش مامنك خويا. قال لك العين صغيرة والضربه كبيرة. العين حق يعني على كل حال، بصح ماشي هكا الله يزر. شد مدي يا احمد، انا ما نبرا وانت ما تنبرا. خير اللي بغيت، خير اللي بغيت خويا. دوك البرهان معليش خلي دوك نشوفو. خير اللي بغيت. دوك شوف خير لك. شوف دوك قال لك خير بنادم زعما نعين. خير انت. انا خير انت. انا خير. انا لا لا ندير والو. يقول لك العين حق. خير اللي بغيت. انا خير. يلا صح ما تطولش. شو هذاك الاولاني اللي يمشي؟ لا ماشي هذا. ماشي هذا. لا تشوف هذيك الطفلة هذيك اللي لابسه الاحمر. هذيك طيب حاجة سهلة. طيب يا اللي لابسه الاحمر، انا عيسى ولد عمر. اش يقريك؟ يا خو الله يحفظك. نهبط شوف نهبطوا. انا نهبط ناذيكم، تحاولوا تهبطوني ناذيكم. بصح واش درنا لك نحن؟ نديروا فيك خير تاذينا؟ ايه ولا تهبطني. لا اله الا الله. اللي يدير الخير يكملوا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. راك تاذي فيا، راك تاذي فيا. تقرا في القران راك تاذي فيا. ايش بيك؟ شو اسمه ال hunter؟ جيفت. قناص. انا قناص. خويا نحطك خويا. شوف خويا نحطك. هبطني ردني الله يحفظك. لا لا نحطوه خويا، احبط هنا خويا. دي الحديد انت. صحيح صحيح 200. الله يحفظك عمي. ودوكا شوفوني روح، شوفوني روح ولا ردني ولا دير لي حل خويا. خويا هنا راني مشوكي خويا، الا ما شفتوش شفتو صرا خو. لا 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 محمد رسول الله. صدقتوا ولا ما صدقتوش دوكا؟ يا خويا خلاص خويا، سمح لنا خويا، اخي ما اديناكش. انا ما ناذيكمش، انا راني جاي طريق. انا نكره اللي يستهزأ بيا. لا لا ما استهزأناش. ونكره اللي يستهزأ بالامكانيات تاعي. شكون يستهزأ بيك؟ شكون يستهزأ بيك؟ لا لا خويا حمزة، راك حاب نفكرك. هيا شوف معايا. باغي تشوف الحقيقة، باغي تشوف البرهان. مريض والله غير. ما تستهزأ بيا، ما استهزأ بيك. راك معايا؟ والله غير نكره الحوايج هذه، اقسم بالله غير نكرهها. يا طويل القايمة، عيني راهي ليك ظالمة. يا طويل القايمة، عيني راهي ليك ظالمة. نروح وين الكاستينغ؟ يا طويل القايمة، عيني راهي ليك ظالمة. شقريك، ها حاجة طويلة طاحت، هاي ليك. شقريك. والله العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. العلي العظيم. راك بتأذي فيا، راك بتأذي فيا. والله ما أذيناك. راك بتقرا في القرآن، راك بتقرا في القرآن. انا درنا فيك انا ناذيكم. انا ناذي هذاك مول الموطو. لا لا خويا، مول الموطو يموت خويا. يا مول الموطو، لا عيني يديروا فيك لاميطو وراح ندخلك في البوطو. اصبر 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 اصبر، راك في الحفظ والصوت. هذاك مول الموطو، مول الموطو هذا وقيت. انا ناذيه مول الموطو. اصبر خويا اصبر، البس السنتوره تاعك، البسها البسها لاذيك. انا لبست هذه اديك. الله اعلم انك ضبط هذاك من الموطر. واه يا واش درت له؟ واش درت له خويا مول الموطر؟ اعطيني من الحليب، اعطيني من الحليب، اعطيني بريك خويا، اعطيني من الحليب. هاك هاك، ما تأذيناش، راك معفي. هاك ما تأذيناش. هاك الله يحفظك، سمحنا. الله يحفظك، الله يحفظك. الله اعلم الموطر اللي كذبته. يا ربي طاح خويا، يا ربي طاح خويا، يا ربي. c'est bon خويا، c'est bon خويا. هبطني انا، هبطني انا، هبطني. الله يحفظك. انا نحبط، انا نحبط، انا نحبط. ارواح يا ارواح. شيقريك caméra cachée. ربي يحفظك. وقتاش بديت تامن؟ la deuxième، كي طاحت المرة هذيك جاني شوي شك. ثم الاحمر يطول في العمر. troisième confirmé ت كي طاح هذاك. ما تخافش، هذه كانت قصره برك خويا. الله يحفظك. نشوفك في قناة الهداف ان شاء الله في رمضان. في قناة الهداف bien sûr. Bon، هادو اللي راهم يديروا الشعوذة، هادو اللي راهم يحسدوا، كل حاجة بيد الله عز وجل. هادو les messages تاعنا. ياك العين حق بصح. Voilà، العين حق، وواحد مليح يحصن روحو كذا bien sûr، بالعين، بالقران، بالاذكار، بكلش. Voilà. انا مازال مشوك، يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم، وصحة رمضانكم وصحة فطوركم و bon courage. الله يحفظكم. هذا البرنامج برعاية مطعم أوفا. هذا البرنامج برعاية ماء الجازية. اشرب واسترحم.